ترغلي يا ترغلي غلي بضلوعي غلي، ترغلي يا ترغلي غلي بضلوعي غلي. وقفي عندك! شملك شملك، بسم الله الرحمن الرحيم. لك يخرب بيتكم من حالكم، الله طاعمكم نعمة عم تروحوها هيك؟ وش وش النعمة؟ يا اخي انتم عم تهدروا الثروات الوطنية وعم ترشوا مي هيك على الفاضي ولساتك عم تسألي اي نعمة؟ يا اخوي إن ما رشينا الماء الذبان ياكلنا والغبار يعمينا. إيه مو مشكلتي هي. مسيك انت وياها، هي مخالفة. مخالفة؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف، طول بالك. تروح بتدفعوها بالمغفر، حاجة انت الثاني شو بدك؟ روق لي دمك شوي، اشرب لك شي بونجوسة، خذ لك شي قطعة هذا، شي كيس شيبس، طول بالك. لك انت بدك ترشيني؟ لك يخرب بيتك من حالك، ولك انا ما بالرشا، ولك انا انضف مني الرشا. العمى بعيونك العمى. طول بالك طول بالك، خذ لك بونجوسة. اعطينا شغله نبريقنا فيها. يخرب بيتك من حالك شو وقع؟ رشوة هي ها؟ وين المخالفة؟ ناوليني اياها لشو؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف، على كل جرح جرحته لي بقول يا حبيبي شكرا.